الصراحة ما عندها وين راح توصلك وين تكون تحوس على خدمة. نمد لكم trick للناس اللي جدد وحابة تخدم. نيويورك، ما باليش ب state اخرين. كي تجي حل ال map تاعك، حوس على les hôtels 4 star وطلع في مانهاتن، روح لهم مع جوايه 4 تاع العشوة، ما تروحش قبل. وعلاش؟ كي تروح نيتك انك تهدر مع ال manager، GM، general manager، بصح كي تروح على ربعك ما راكش راح تلقاه، وذاك هو ال point exactement اللي تحوس عليه. ادخل، اهم حاجة انك البس مليح، البس مليح وروح احكي مع ال waiters. ال waiters ال serveur ما عندهمش expérience ويطيشوا في الهضرة برك. كي تدخل وش تقول لهم؟ I'm looking for a general manager direct. هما ما عندهمش expérience، شغل ما يعرفوش كيفاش normalement يتعاملوا. لو كان تروح عند واحد في المنصب تاعو طالع، شغل ما يعطيكش l'accès لل GM direct. وعلاك تحوس عليه؟ اعطيني الايميل تاعك، اعطيني ال reason، وانت ماكش حاب تتعامل مع الشيء هذا. روح مع الناس اللي ما عندهمش expérience، قالوا لك باللي ال manager يروح، parce que ال manager ما يقعدش للربعه تاع les hôtels العشوه يروحوا. تقول له okay then where I should expect him to be back. يقولوا لك يعني وقتاش راح نتوقعوا انه يجي؟ يقولوا لك الصباح. okay، what's his name؟ وش اسمه؟ يقول par exemple ديفيد. okay، درك انت عندك اسم هذا السيد في راسك، ورقة وستيلو، ماركي اسمه، ماركي اسم l'hôtel اللي راهو يخدم فيه ديفيد، l'hôtel اللي بعده، l'hôtel اللي بعده. كاين اللي ما يصلحولكش، دير liste تاع واحد 20 و 30 GM، اساميهم في راسك. نهار الاخر كي تروح البس مليح، انا واش نقول لك، طول البس مليح، ما تهز ni CV ni والو في يدك، mais وجد ال CV تاعك ك PDF في التليفون تاعك، حطو à côté. كي تدخل قول له direct hey morning ديفيد باسمه، تدخلوش direct hey I'm looking for a job، نحوس على خدمه، لا، تدخلوا direct good morning ديفيد how are you. شغل هو يحير كيفاش عرف اسمي. وهنا الصراحة اللي مشي صح، تكذب عليه، تقول له I have a friend who recommended me to David، he told me go and ask for David. واحد قال لي روح احكي مع ديفيد direct. قال لك وش اسمه؟ طيش اسم برك براين. ما كانش واحد jamais تلاقى ببراين في حياته، ما يتفكرش براين. Okay، ما يهمش. Okay، وش راك حاب؟ قول I'm looking for a job. كي تكون présentable من يخدموك، تخدم breakfast، فطور الصباح. هذه trick ما ظنيش تلقاها everywhere، بصح جربها تصلح. الخدم اللي لقيتهم بها هذو في الايامات الاولى ولت نبدل فيهم على حسب القوسطو، هذه بعيدة، هذه قريبة، هذا ال local، هذه الوقت ما عجبنيش.